ان شاء الله. وحاسمينا شاورما، سمينا بالدجاج. انت بطاطي نص كيلو بطاطي ايه، وصوع خواسو نظيفي والدبايا. حدي قف كي هيستو محلها قلاية ده زيت دبولة انت اديسون وقصة ما يسنكرتها. كم حواي نص كيلو دجاج ايه صدور بس، لا بحب بصل واوين جرجرة. انا بشاشة بضنا نجعلها اقتراحة انسينا عمتدا بشاشة هلغة بضية ايه تونتا. انتو حقيقو جنان ريحان بهارات ايطالية محلها بهارات شاورما لدعو يلايا بهارات مشكلة كركم فلفل اسود. انتو حاكو هستا صويا وحان قدر ايا صويا مركو واكا سكفيري شاورما معان بدن من يد ام احمد سو دوادي هي بصوش هير كاسينو مريسا ما شاء الله. وحاكو درسانينا الدجاج في البهارات في إلى الصعبة كبيرة ماجي أهم كدري بهارات أهم كدري محلها إيطالية محلها بهارات إيطالية ما شاء الله معان إيلا يا وسوق جديدنا يا لح بهارات أهم كدري قفت سنو جعلي هاي شاورما أو بسيط إهوائي معان بدن كتير بيادة كديار سن شوارما دي أنا كدياري سيني ده أنا كشوبي إن بتاعتي ونسود دبي شوارما دي واقع كنا ما شاء الله ونسو قدودي أي سوي هي سو كدي جاي إن أنت قشطة أنا كه استاهل علبة قشطة إن صدق حب الجبنة كيري إيه هدار جبنة سايلة كدر سن كرتاج جبنة سايلة ما هيستو مرك جبنة كيري أكدر سن عيا طعمي سيني صح إلى الصعدة إن شاء الله. سو شيدي قشطدي إي جبندي قلات بصش شكشة كان كشيدي إنت وحاواي يحيو رنا اسكو شبي كريم كان كركا أغا شبايا قشطدي إي جبندي إيه أركم ما شاء الله تبارك الله تحفوك سو بهاي وحير تمن دقيقة نفورنا ذا لقلينا يا مركي مركي عشاد أم عقدد كوسو دو دهي وقتي قارب أو سمي سنيسيد دبادان مربطو مركي إلى الصعدة ما شاء الله واكاسا وكشوف كريم كيودن فورن ذا لي وحير لقينا 10 دقيقة هو صاص وكنغضي حلوة جدا شكله يجنن مرك إلى صعدة شاورما حق أم أحمد لذيذة جربوها شاورما دي واسو دمية تحفة واكاس هوس كأركا ما شاء الله تجنن صحتين والهنا والعافية وكاسا شاورما أم أحمد هدارت عيش كوعون هدارت بكوع رز أبيض وانجرينا صحن كاسارنينا بسم الله على بركة الله بسم الله على بركة الله واكن جنان وما شاء الله تبارك الله هدارت عيش رح قشو هدارت وكاسا بطاطقي الدجاج كي اسكو قبصة دير دير وكو قصناي بالهنا والشفا والعافية كسو دوادة الشوار ماذا مركلة سمينا عسيني شوار بالبطاطا سواي مركلة سمينا لين هكا بخيرنا قشطة دا جبنة دا هكا بخيرنا يو محلها صويا ما شاء الله وحسينا يا طعم لذيذ جدا ان شاء الله لايك اشارك ايو كومنتي قاعدين كهلاني وام احمد سو دوادة.